تذكرون أنا ودي تتابعون معي في المذكرة الجديدة. طبعا انتهينا إلى الحديث عن الأسماء، وقلنا إن تدقيق الاسم يحتاج إلى الجواب عن 3 أسئلة. السؤال الأول: ما نوعه من حيث الإعراب والبناء؟ وقلت لكم إن الفكر الإسلامي درج على حفظ الأقل وترك غيره، يقال وما عداه فهو كذا. والأصل في الأسماء هو الإعراب، لذلك تحفظ المبنيات، وحفظها خير من أن يقال يبنى الاسم إذا شابه الحرف شبها وضعيا أو شبها استعماليا أو شبها لفظيا أو شبه معنى، وبعضهم سرد مجموعة كبيرة، لأن تنزيل هذه الأمور على الأسماء قد يشكل. لو لاحظتم معي في الصفحة الثانية قسمنا الاسم إلى مبني وإلى معرب، ثم قسمنا المبني إلى مبني بناء لازما ومبني بناء عارضا. لاحظوا معي أن الاسم حتى لا نطيل في هذه، وقد ذكرتها في آخر المجلس السابق، قلنا مبني ومعرب. هنا مسألة مهمة جدا، وهو مسألة أن يعرف طالب العلم ما معنى كلمة مبني، وليس المراد بمعناها هنا أن يحفظ تعريفها، وهذه مشكلة أننا نحفظ تعريفات لا نعرف مقتضياتها، وإنما نريد أن تعرف ما معنى مبني. معنى مبني أنه لا علاقة للعلامة الظاهرة بالإعراب، لا علاقة للعلامة الظاهرة بالإعراب، وهذه العلامة غير مربوطة بالإعراب من حيث تغيرها. لذلك سألني قبل أسبوعين أحد الإخوان منكم هنا يقول له: أليست اللام حرف جر؟ قلت بلى. قال: طيب أليست الهاء مجرورة بهذه اللام؟ قلت بلى. قال: طيب الضمة كيف مجرور عليه ضمة؟ هذه الضمة علامة بناء لا علاقة لها بالجر على الإطلاق، لذلك نقول الهاء اسم مبني في محل جر. لذلك يجب أن تعلم أن هذا هو معنى البناء، وأن المبني من الأفعال والأسماء لا يقال فيه لا مرفوع ولا منصوب ولا مجزوم في الأفعال ولا مجرور في الأسماء. حتى ننتهي من قراءة هذه اللوحة ونعرف كيف يمكن أن نستفيد منها. هذه الأنواع 10 المبنية بناء لازما سيأتي سردها بعد قليل في الصفحات اللاحقة، ولكن نريد أن ننتهي من قراءة هذه اللوحة. عندنا المبنية بناء عارضان. ما معنى بناء عارض؟ يعني هي في الأصل الكلمة في الأصل معربة يتغير آخرها بتغير موقعها من الإعراب، إلا أنه قد يعرض لها البناء عرضا. مثل ماذا؟ مثل 1 و2 و3 و4، هذه معربة. لذلك نقول 1 وواحدا وواحد. لكن إذا ركبت مع 10 وقلنا 11، فإن هذا التركيب لازم ولا عارض؟ عارض، كما سيأتي إن شاء الله. محمد ومحمدا ومحمد، هذا التركيب هذا الاسم معرب. لكن إذا ناديته وقلت يا محمد فإنك تقول يا محمد. لاحظ يا محمد، وفي القرآن الكريم يوسف ويا نوح، يا محمد. لاحظ هذا منادى، والمنادى حكمه النصب. هل لهذه العلامة علاقة بالنصب؟ هذه العلامة الضمة هل لها علاقة بالنصب؟ لا علاقة لها بالنصب. لذلك نقول محمد مبني في محل نصب ماذا؟ منادى. لذلك هذا هو المراد بالبناء. البناء لا علاقة للحركة الظاهرة بماذا؟ بالموضع الإعرابي. لذلك لا بد أن تعرف المواضع التي يعرض فيها ماذا؟ التي يعرض فيها البناء. أيضا ستأتي معنا هذه الأنواع 5 إن شاء الله تعالى في التفصيل في الصفحات القادمة. لاحظوا معي الجزء الثاني. طبعا هل تركت شيء من المبني؟ هذا حصر لجميع أنواع المبنيات. أقول لكم هو حصر لجميع أنواع المبنيات، لم أدع إلا مسألتين البناء فيها يأتي جائز، يعني ليس واجبا، لأنها باختلاف لهجات العرب، وما أردت أن أدخل في هذه المسألة. يعني فيه مسألتين الاسم يجوز أن يبنى، أما هنا فإن البناء واجب في هذه النقاط العارضة. المعرب ينقسم إلى قسمين: معرب بالحركات ومعرب بالحروف. إذن أصبح المبني مقسوم إلى قسمين:
والمعرب مقسوم إلى قسمين. المطلوب منك في هذه المرحلة هو أن تستحضر هذه المعلومات. يعني حين تسأل عن أقسام الاسم من حيث الإعراب والبناء تقول ينقسم إلى مبني ومعرب، والمبني ينقسم إلى قسمين والمعرب ينقسم إلى قسمين، لأن هذه المعلومات هي الأدوات التي سنبني عليها المرحلة الثانية. المرحلة الثانية من باب التشويق ما هي؟ المرحلة الثانية ستكون معرفة الجمل وتحديد الوظائف، لن نتحدث عن تحرير الإعراب. تحرير الإعراب هذه المرحلة الثالثة إن شاء الله تعالى. معرفة الجمل وتحديد الوظائف داخل كل جملة إن شاء الله تعالى. سنحتاج إلى هذا الكلام في هذه المرحلة. الآن هذه اللوحة الإجمالية ستأتي تفصيلاتها في الصفحات القادمة. لاحظوا معي الأسماء المبنية بناء اللازم. الرقم 1 ماذا؟ الضمائر. عندنا ضمائر مستترة وضمائر بارزة على التفصيل الذي كتبته لكم على السبورة الأسبوع الماضي. فإذا كان هناك أسئلة نستقبلها إن شاء الله تعالى في نهاية الدرس. طبعا المطلوب حفظ هذه الضمائر بهذه التفصيلات التي أمامكم. ننتقل إلى الصفحة التي تليها. لاحظوا معي أسماء الإشارة ما عدا المثنى سردت لكم أسماء الإشارة واستثنينا منها المثنى لأن المثنى معرب، لأن التغيير الذي يطرأ عليه مرتبط بموضعه الإعرابي. لاحظوا معي أسماء الإشارة. طبعا ذا، وإذا أضيفت لها هاء التنبيه تصبح هذا، وذي، ذي، وإذا أضيفت لها هاء التنبيه تصبح هذه. لذلك بعض الناس يظن أن اسم الإشارة الأنثى لازم يكون هذه. إذا قلت هذه ولا ذي ولا إيش ته ولا تيه، عند رجال الحجر يقولون تيه وهنا يقولون ته. هذه فصيحة، كلها فصيحة. هذه أسماء إشارة. ذي، تي، ذه، هذه، ته، تيه، أولئي، هؤلاء، ذاك وفروعه. إيش معنى وفروعه؟ ذاك وذاك وذاكما وذاكم وذاكن. طيب، ذلك وفروعه، ذلكم، ذلكن، ذلكما إلى آخره. وردت في القرآن الكريم ذلكم إلى آخره. طيب، تيك، تيك. كبار السن عندنا في النماص إلى اليوم يقولون تيك، تيك هي تيك إلا أنها فتحت. تيك. وفروعه تلك وفروعه أولئك، أولئكم، أولئكن وفروعه. وبعدين عندنا الإشارة إلى المكان هنا وهناك وهنالك وثم. هذه أسماء الإشارة وهي مبنية. نأتي الأسماء الموصولة ما عدا المثنى: الذي، التي، الذين، الأولى، اللائي، اللاتي، ومن الموصولة وما الموصولة. عندنا أسماء الاستفهام ما عدا أي أيضا سردتها. أسماء الشرط ما عدا أي سردتها سردا، وهذه لا بد أن تحفظ ويعرف أنها الأسماء ماذا؟ الأسماء المبنية. تعالوا خلونا نشوف أسماء الأفعال. كنت شرحت لكم المراد بأسماء الأفعال، هي أسماء تستخدم من باب الإيجاز للتعبير عن الأفعال. فبدل ما تقول اسكت تقول له صح. الآن يقولون أص، صح، أص، هي أص، هذه أصلها الفصيح صح. هذه أسماء الأفعال، منها أشهرها على الإطلاق آمين، آمين. اسم الفعل، وهذا ما أريد أن أشرحه هنا، قد يكون في أصله جار ومجرور أو قد يكون ظرف. إذا قلت مكانك، هل مرادي هنا الحديث عن المكان؟ ما مرادي مكانك؟ قف. مرادي مكانك قف. إذن هي اسم فعل. إذا قلت إليك، إليك عني، يعني انصرف وتنح. إذن صارت اسم فعل، ولا تعرب إلى حرف جر والكاف مجرور بها، وإنما يقال إليك كاملة. إليك اسم فعل. علي به، علي به. وإذا قلت هاك، هاك. إذا قلت أمين، اللهم استجب، وهكذا. هذه أسماء الأفعال. عندنا أسماء الأصوات، أحببت أن أذكرها. طبعا أسماء الأصوات يا أخوان هي تنقسم إلى قسمين. القسم الأول هي الأسماء التي نحاكي بها الأصوات. إذا قلت طق، هذه الطق اللي قلتها اسمها ماذا؟ اسم صوت، اسم صوت. إذا قلت
قب، ها قب اسم صوت. هذه الأسماء الأصوات التي نحاكي بها الأصوات وننطقها، كأن نقول في محاكاة صوت الغراب غاق. ها بعض الشعراء جلس على الشاطئ فوجد فحاكى صوت الموج، ها فيقول صوت الموج هيغم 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 هي، قال كالموج يحكي هيغما في هيغم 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 هيغم. ها وانا جلست على الشاطئ واستمعتها وجدت الشعر هذا كان رايق يعني على الاخر حين اقتنص هذا. فهذا الامر الاول وهو الاصوات التي نحاكيها. الامر الثاني الاصوات التي نفتعلها للتعامل مع العجماوات. لذلك يجيك البدوي بالجمل يقول له يخ أشرة يبرك، ها يبرك، واكرمكم الله للبغل والحمار ايش يمشي. ها لذلك واهش بها على ماذا؟ على غنمي. ما معنى اهش؟ هش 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 وتمشي. ويوردونها الماء يقول تو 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 تو، ها فترد الماء. هذا معنى اسماء ماذا؟ اسماء الاصوات. عندنا اسماء الكنايات. ما المراد بالكنايه؟ هو ان الشيء بالنسبه لك مجهول او معلوم لا يتعلق بذكره فائده. مثل ماذا؟ بيني وبينك موضوع وقلت بروح ابلغ الاستاذ او الوالد او الامام به، احنا عارفين الموضوع والقصه، رحت له ورجعت تقول لي ايش سويت؟ قلت والله رحت وقلت له كيت وكيت وكيت. انا قلت له كيت وكيت وكيت ولا كيت وكيت وكيت كنايه عن الكلام اللي انا وانت خابرينه ولا يحتاج اني اعيده. اذا هذا اسم كنايه. أكني عن الارقام، انت ما تعرف السعر فتقول كم سعره؟ كم هذه هي كناية عن ماذا؟ عن هذا المجهول، عن هذا المجهول. وقد تكون كم هذه كناية عن الكثرة فتقول كم خلق الله، لأنك أساسا ما تعرف الرقم فتضع كم هذه كناية. ومثلها كأي من قرية أهلكنا وكيت وذيت وكذا كما ترون. عندنا الظروف التي تبنى هي الظروف التي كتبتها لكم هنا في هذا المربع. ثم بعد ذلك ما كان على فعالي من الأعلام مثل حذامي وسجاحي ورقاشي وقطامي. والحقيقة أني تأملت هذه الأعلام كثيرا فظهر لي فيها شيء، وهو أن وزن فعالي هذا هو وزن التدليل عند العرب. الآن اللي عندها بنت اسمها فاطمة يدللها على فعول فيقول يا فطوم. هي الحقيقة العرب الفصحاء يدللون على فعالي، لذلك اسمها فاطمة يدللها فطامي، يا فطامي، وهي جميلة جدا. وهذا شيء ظهر لي واستنبطته استنباطا والله أعلم أنه صواب، لأنهم تحدثوا فيها عن العدل، أن يعدل عن اسم البنت إلى اسم الرديف، وأنهم يدللون الذكر على فعل. لذلك محمد بدل ما يقال حمودي المفروض تدلله فتقول يا حمد، وعبد الله بدل عبودي يا عبد. وهذه وجدتها عند أهل مكة لا زالت إلى الآن، يعني يدللون على فعل. لذلك لاحظوا معي في فعالي هذه أن الأخوان المصريين يقول لك يا حمادة، يا حمادة. هي الحقيقة تدليل لمحمد كأن أصلها ماذا؟ يا حمادي، يا حمادي، ولكن وضعت في آخرها السكت. ولذلك دلل الأسماء المعبدة دللت على فعالي وأصبح يسمى بها فيقال عبادي، يا عبادي. لذلك هذه كلها مبنية، وتستخدم في الصفات أيضا فيقال يا خباثي ويا خبث ويا فساقي ويا فسق. فهذه مبنية كما ترون. هذه الأسماء العشرة المبنية مرقمة. كل الأسماء المبنية في كم؟ في ورقتين. كم بقي من الأسماء؟ يعني عشرات ومئات الآلاف المتبقية من الأسماء هذه كلها ماذا؟ معربة. مئات الآلاف بل ملايين، لأنهم يقولون اللغة العربية يعني فيها 12 مليون ونصف لفظة في بعض الإحصاءات، ومنهم من يضاعف هذا الرقم. فلاحظوا معي بقية الأسماء كلها ماذا؟ معربة، فتحفظ في هاتين الورقتين. نعم، هم يقولون لأحمد ولمحمد، ويعني يقولون يا حمادة، وأنا سمعتها من المصريين لمحمد،
يا حمادة من باب التدليل. نعم هي أصلها يا حمادي مثل يا عبادي، لا إشكال، من باب التدليل. بل إن الفارسي أبو علي شيخ ابن جني كان يذهب إلى أن ما طرأ في الأندلس في البيئة الأندلسية من التسمية بسعدون وحمدون وسعدونة وحمدونة هو يرى أنه من باب التدليل، يرى أنه من باب التدليل وليس هذا ببعيد. لاحظوا الفرق بين الأسماء المبنية بناء لازما والمبنية بناء عارضا، أن المبنية بناء عارضا تكون مبنية في هذا الموضع، فإذا خرجت عنه رجعت ماذا؟ معربة. فإذا قلت كلمة إله معربة، إله وإلها وإله. لكن إذا نفيتها على سبيل الاستغراق اللي هو نفي الجنس وقلت لا إله إلا الله، فإن إله هنا صارت ماذا؟ مبنية، لأنها اسم لا النافية للجنس. ريب ريبا ريب هي أصلها معربة، فإذا ركبت مع لا النافية للجنس قلت لا ريب فيه أصبحت مبنية لأنها اسم لا النافية للجنس. لاحظوا معي أن المواضع التي يبنى فيها الاسم بناء عارضا 5. هو المهم فقط الآن أن يفهم معنى البناء العارض وهذه المواضع 5 فقط، أما تفصيلاتها فستأتي في المرحلة الثانية بإذن الله تعالى. انتهينا من الأسماء المبنية، كل ما عدا ذلك معرب، إلا أن هذه الأسماء المعربة تنقسم إلى قسمين: معرب بالحروف. لاحظوا يا إخوان، نضيف هنا كلمة المعرب، نقول الاسم المعرب ينقسم إلى قسمين: معرب بالحروف ومعرب بالحركات. وقلت لكم إن الفكر الإسلامي ضيق مساحة ماذا؟ مساحة الحفظ، لذلك يحصي الشيء القليل. المعرب بالحروف الأسماء 6 والمثنى وجمع المذكر السالم، وما عدا ذلك فهو معرب بماذا؟ معرب بالحركات. طيب الأسماء 6 تعرب بالحروف والمثنى وجمع المذكر السالم، هذا يعني أن التغيير الذي يطرأ عليها ما دام أنه معرب هو مرتبط بالموضع الإعرابي. نريد أن ننظر في هذا أولا حتى نستفيد من هذه اللوحة اللي اللوحة 6. لاحظوا معي الأسماء 6. كثير من الناس يشكل عليه مسائل المفروض ما تشكل عليه حتى لو ما عنده علم، لأنها واضحة تنادي على نفسها. الأسماء 6 هل هي كلمة الأب والأخ؟ لا، الأسماء 6 هي كلمات في حال الرفع آخرها واو، وفي حال النصب آخرها ألف، وفي حال الجر آخرها ياء. هذا هل ينطبق على الأب ولا على أبو؟ على أبو. لذلك نقول أبو وأبا وأبي وأخو وأخا وأخي وذو وذا وذي. لذلك كلمة الأب أو كلمة أب لا ينطبق عليها هذا الحد، لا ينطبق عليها هذا الحد. فنقول الأسماء 6 هي أبو وأخو وحمو وهنو وفو وذو بمعنى صاحب، طبعا فو بمعنى الفم، ترفع بالواو تنصب بالألف تجر بالياء. انظروا كلمة أبو في القرآن الكريم: ما كان أبوك امرأ سوء. أبو إذا مرفوعة، ما كان محمد أبا أحد منصوبة. ارجعوا إلى أبيكم أصبحت مجرورة، هذا أمر معلوم. المثنى وملحقاته وجمع المذكر السالم وملحقاته. أريد فقط أن أبين لكم ما معنى الإلحاق، لماذا قيل المثنى وملحقاته. لاحظوا معي حد المثنى وضعت لكم تحت المثنى وملحقاته. الآن الجزء الأول اللي قبل علامة الزيادة طالب، طالب هذا مفرد أليس كذلك؟ أضفنا إليه الألف والنون، هل غيرنا في المفرد أي شيء؟ طالبان. إذن الصاق الألف والنون نقل الكلمة من مفرد إلى ماذا؟ إلى مثنى، هذا هو حد المثنى. طيب تعال إلى كلمة اثنان. اثنان إذا حذفت الألف والنون هل يبقى المفرد؟ لذلك قالوا هذا ملحق بالمثنى، لأنه لم ينطبق عليه ماذا؟
لم ينطبق عليه الحد اللي هو أن الألف والنون فارقة بين المثنى وبين ماذا؟ المفرد. لذلك 2 و2 وكلاهما وكلتاهما، كلاهما وكلتاهما. طبعا أتينا بأمثلة على ذلك. أيضا جمع المذكر السالم هو عبارة عن مفرد يبقى سالما، وإذا أضفت له الواو والنون انتقل إلى الجمع كما في مسلمون. هناك كلمات لا ينطبق عليها هذا الحد، مثل كلمة 20، لو حذفت الواو والنون هل يبقى المفرد؟ ما يبقى المفرد. لذلك قالوا هذا ليس جمع مذكر سالم وإنما ملحق بجمع مذكر السالم. الحمد لله رب العالمين، العالمون والعالمين، احذف الواو والنون ماذا بقي؟ العالم. هل العالم مفرد؟ لذلك هو يعني لأنه وجد خلل في انطباق حد جمع المذكر السالم على هذه الألفاظ جعلوها ماذا؟ ملحقة به، لأنها تأخذ إعرابه فترفع بالواو وتنصب وتجر بالياء. الأسماء المعربة بالحركات، لاحظوا معي اللوحة 7، علامة الرفع الضمة الظاهرة في صحيح الآخر، والضمة المقدرة في معتل الآخر. رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم، محمد خبر مرفوع علامة رفع الضمة الظاهرة. موسى وعيسى نبيان كريمان، موسى مبتدأ مرفوع علامة رفعه ضمة، لأن هذه الضمة ماذا؟ مقدرة. النصب فتحة ظاهرة وفتحة مقدرة. الجر الكسرة الظاهرة والكسرة المقدرة. ولكن انتبهوا إلى التنبيه اللي تحت النصب، وهو أن جمع المؤنث السالم ينصب بماذا؟ بالكسرة. وفي مقابله الممنوع من الصرف يجر بالفتح. إذن أصبحت علامات النصب كم؟ 3: الفتحة الظاهرة، الفتحة المقدرة، الكسرة. الكسرة هذه خاصة بماذا؟ جمع المؤنث السالم، لأنها نائبة هنا عن الفتحة. الجر صار 3: الكسرة الظاهرة، الكسرة المقدرة، والفتحة في ماذا؟ في الممنوع من الصرف. طبعا جمع المؤنث السالم وملحقاته معروف، مثل مؤمنات وقانتات وعابدات وصابرات وأولات، ومثل مسمى به مثل عرفات. لكن الذي يحتاج إلى تفصيل هو ماذا؟ هو الممنوع من الصرف، وهو ما أتحدث عنه الآن إن شاء الله تعالى. طبعا اختزلت لكم باب الممنوع من الصرف كله في اللوحة 8، لذلك أريد أن تركزوا معي حتى تستفيدوا من هذه اللوحة، لأن هذا درس الممنوع من الصرف كاملا. إذن الممنوع من الصرف هل له علاقة بالاسم المبني؟ لا علاقة له بالأسماء المبنية. هل له علاقة بالأسماء المعربة بالحروف؟ لا، هو خاص بالأسماء المعربة بالحركات. شوفوا يا إخوان، ركزوا معي قليلا وسوف تستفيدون بإذن الله من هذه اللوحة، لأنها مهمة جدا. وهذا الدرس الممنوع من الصرف من الدروس التي في العادة يدرسها الطالب ولا يفهمها. الممنوع من الصرف، كل ما ذكره العلماء في الممنوع من الصرف يعود إلى مسألتين: ما معنى ممنوع من الصرف؟ معنى ممنوع من الصرف أنه لا ينون، هذه واحدة. الأمر الثاني أنه لا يكسر. لا يكسر. طيب لماذا لا ينون ولا يكسر؟ هو الحقيقة لا ينون ولا يكسر لأن الممنوع من الصرف يشبه الفعل، وهذه العلة الكلية. العلة الكلية لمنع الاسم من الصرف هو شبه ماذا؟ هو شبه الفعل، والفعل لا يقبل التنوين ولا يقبل ماذا؟ ولا يقبل الكسر. ولأجل ذلك العرب هنا لأنه لا يكسر وهو من الأسماء قالوا يجر بماذا؟ يجر بالفتحة نيابة عن الكسرة. خلاص عرفنا الآن مقتضى الحكم. إذن مقتضى المنع من الصرف هو أنه لا ينون ولا يكسر. بقي الآن علة المنع من الصرف. أنا دائما أشبه لطلابي الممنوع من الصرف الذي هو التنوين والكسر حق من حقوق الأسماء ولا لا؟ حق من حقوق الأسماء، كما أن السكريات حق من حقوقنا جميعا لأنها حلال نأكلها. طيب متى نقول يا فلان أنت ممنوع من أكل السكريات؟
هل العيب في السكريات ولا العلة فيه؟ العلة فيه. لذلك لا يمنع الاسم من حقه إلا لوجود علة فيه، لوجود علة فيه. ممتاز. جمعوا الأسماء الممنوعة من هذا الحق فوجدوا أن هناك أسماء ممنوعة لعلة واحدة، وأسماء ممنوعة من الصرف لماذا؟ وعرفنا الآن بيني وبينكم الآن لغة مشتركة. ما معنى ممنوع من الصرف؟ لا ينون ولا يكسر، يعني ممنوع من التنوين وممنوع من، والتنوين والكسر من حقوق الأسماء ولا لا؟ من حقوق الأسماء. هذه الأسماء التي حرمت هذا الحق إنما حرمت منه لوجود علة وجدت فيها وسلم منها غيرها. الممنوع من الصرف لعلة واحدة ينقسم إلى قسمين: إما أن يكون على صيغة منتهى الجموع كما هو مكتوب أمامكم، يعني فقط ركزوا لأجل الفهم. شوفوا صيغة منتهى الجموع ماذا تعني؟ تعني جمع في وسطها ألف، جمع تكسير في وسطه ألف وبعد الألف حرفان أو 3 أحرف أوسطها ساكن، وهذه نختصرها في دراهم ودنانير. خلاص أنت الآن لاحظوا معي أنك ربطت الآن معرفة منتهى الجموع بمثال دراهم ودنانير. أي شيء يوازنها لاحظوا أنها جمع تكسير في وسطها ألف، بعد الألف هنا كم؟ حرفان، وهنا بعدها ماذا؟ 3 أحرف والأوسط ساكن. لذلك يعملون له ما يشاء من حرف جر. محاريبة. كيف تعرف محاريبة؟ اسم مجرور علامة جر الفتحة أنه ممنوع من الصرف. لماذا ممنوع من الصرف؟ لأنه على صيغة منتهى الجموع. طيب الأمر الثاني قال إذا كان مختوم بألف ماذا؟ بألف التأنيث. طبعا ألف التأنيث إما ممدودة وترسم هكذا، وإما مقصورة وترسم هكذا، إلا إذا سبقت بها فقد ترسم بهذا الشكل كما في دنيا. دنيا، وكما في حمراء وصحراء وزرقاء. هذا الممنوع من الصرف لعلة واحدة. حتى تفهموا الممنوع من الصرف العلتين ينقسم إلى قسمين: العلمية زائد علة أخرى، أو الوصفية زائد علة أخرى، كما سنقرأها الآن بإذن الله تعالى حتى تفهم. لاحظوا معي الممنوع من الصرف العلة واحدة: شجرة تخرج من طور سيناء. لم يقل سينائي. لماذا سيناء؟ لأنها ممنوع من الصرف. ممتاز. طيب طبعا ذكرنا محاريب وتماثيل. انظروا معي إلى العلمية زائد علة أخرى. نقول عن أبي هريرة. أبي هريرة مضاف إليه مجرور وعلامة جره الفتح، منع من الصرف. لماذا؟ هريرة علم ومؤنث، علم ومؤنث فيه تاء التأنيث كما ترون. هل هذا التأنيث لابد أن يكون بالتاء؟ لا، العلمية والتأنيث على إطلاقه. لذلك كلمة سعاد وزينب اجتمعت فيها العلمية والتأنيث ولا لا؟ فيها علمية وتأنيث. طيب عندنا حمزة وعقبة اجتمعت فيها العلمية والتأنيث ولا لا؟ نعم اجتمعت فيها العلمية والتأنيث، ولكن هذا التأنيث تأنيث لفظي وليس تأنيثا معنويا، والتأنيث اللفظي يكفي لمنعها من ماذا؟ لذلك نقول عن حمزة رضي الله عنه حمزة، ولا نقول حمزتي، ممنوع من الصرف للعلمية والتأنيث. استثنوا منها من العلمية والتأنيث إذا كان المؤنث الاسم على 3 حروف والحرف الأوسط ساكن، مثل كلمة مصر. الآن علم ولا ما هي علم؟ علم على مكان. مؤنث ولا ما هو مؤنث؟ مؤنث باعتبار البقعة، باعتبار أنه علم على بقعة. قالوا إذا كان على 3 أحرف وساكن الوسط جاز فيه الصرف وجاز فيه الممنوع من الصرف. لذلك وردت مصر في القرآن الكريم: اهبطوا مصرا، اهبطوا مصر فإن لكم، وهناك ادخلوا مصرا، مصرا.
لذلك وردت في القرآن الكريم ممنوعة من الصرف، ووردت ماذا؟ مصروفة. لماذا؟ لأن الأسماء الثلاثية ساكنة الوسط يجوز فيها الصرف ويجوز فيها الممنوع من ماذا؟ من الصرف. الممنوع من الصرف يرد في كتب أهل العلم، يقول لك وهي ممنوعة من الصرف باعتبار البقعة. ما معنى هذا الكلام؟ شوفوا، اختلفوا في أسماء البقاع والأماكن اللي هي الأعلام، هل نمنعها من الصرف ولا نصرفها؟ بعضهم قال لا، هذه نمنعها من الصرف، كلها ممنوعة من الصرف. لماذا؟ قالوا لأنها أسماء بقاع، والبقاع مؤنثة. جاء طرف ثاني اعترض، قال ليش ما نقول أسماء أماكن والأماكن مذكرة، والأماكن مذكرة. لذلك يرد معكم في كتب أهل العلم يقول لك وهو ممنوع من الصرف باعتبار بقعة، يريد هذه المسألة، يعني أنها اجتمع فيها العلمية وماذا؟ والتأنيث. طيب، نعم. مسألة كلمة سعاد واضح فيها العلمية، لكن علامة التأنيث فيها معنوي، لأن التأنيث إما أن يكون تأنيث في اللفظ وفي المعنى مثل فاطمة وخديجة وعائشة، أو تأنيث في المعنى دون اللفظ مثل هند ومثل سعاد ومثل زينب. هذه اللفظ ليس فيه علامة تأنيث، ولكنه مؤنث باعتبار المعنى المسمى به. وحمزة وعقبة ومعاوية هو مؤنث باعتبار لفظه لا باعتبار معناه. والتأنيث بالمعاني الثلاثة مانع من الصرف. واضح هذا؟ طيب، العجمة، ما المراد بالعجمة؟ أن يكون الاسم أعجمي، يعني من غير العربية. وهنا يرد مسألة مهمة جدا، لاحظوا معي، أوحينا إلى إبراهيم، إلى حرف جر إبراهيم اسم مجرور بالفتحة لأنه اسم أعجمي. إسماعيل، إسحاق، إلى آخر الآية ورد عدد كبير من الأسماء الممنوعة من الصرف. هنا يرد سؤال دائما يسأل، يرزق الواحد ببنت ثم يختلف هو وزوجته لأنها تبغى اسم من الأسماء الجديدة هذه، ويقول هذا اسم أعجمي وما يصلح، فيكثر أن يتصل عليه في مثل هذه المسألة ويقال يعني نبغى نشوف هل هو عربي ولا ما هو عربي. الرسول صلى الله عليه وسلم مسمي ولده إبراهيم، اللهم صل وسلم عليه، وإبراهيم ما أحد منكم يعرف إيش معناه، وهو اسم أعجمي. لذلك قضية انفتاح اللغة العربية على غيرها هذه مسألة من أدلة حياتها. والتسمية بالأسماء الأعجمية ليس عليها أي قيد من الناحية اللغوية، والقيد الذي وضعه علماؤنا على مسألة التسمية بالأسماء الأجنبية هي قيود قليلة جدا ولله الحمد. قالوا ألا يكون معناه يعني محذورا في لغته، ألا يكون لقبحه أو لكذا. الأمر الثاني ألا يكون اسم رمز من رموزهم المحرمة، كان يكون من أسماء الآلهة أو من أسماء الأصنام أو من أسماء عندهم. أما فيما عدا ذلك فلا يمنع أن تسمي يارا أو تسمي كذا، لأن اللغة العربية قادرة على استيعاب مثل هذه الأمور. يعني واحد اتصل بي قال لي المرأة تبغى تسمي البنت راما، وأنا رفضتها لأنه ما هو بعربي. قلت يا ابن الحلال ما هو ضروري يكون عربي. قال لازم. قلت إذن أنا بحملها لك على وجه، بحملها لك على وجه ويصير بإذن الله تعالى رام الشيء بمعنى قصده، وحطينا لها ألف الاثنين مثل ذهب وذهب صارت رام وراما، وانت سميت بنتك باثنين ورام وشيء. خلاص. يعني في المسألة هذه يعني باستثناء المحذور الشرعي هذا لا يوجد محاذير من الناحية ماذا؟ من الناحية اللغوية. لذلك الكلمة حين يستخدمها العربي تصبح عربية. العرب ما كانوا يصنعون القماش الأخضر، وكانوا يأخذونه من الفرس، والفرس يسمونه سندس، قالوا سندس، سنده هناك سنده، قالوا سندس، سموه سندس. استعمال العربي له هذا يعني أنه أصبح ماذا؟ عربيا. لذلك المسألة مسألة الخلاف الجدلي الذي لا داعي له، هل ورد في القرآن الكريم لفظها أعجمية أو لم يرد؟ هذا خلاف شكلي لا أصل له، خلاف شكلي لا أصل له، لأن الذي قال ورد في القرآن ألفاظ أعجمية أي ألفاظ أعجمية باعتبار حالها ولا باعتبار أصلها؟ باعتبار أصلها لا باعتبار حالها.
والذي قال ليس في القرآن الكريم كلمة أعجمية أي ليس في القرآن كلمة أعجمية باعتبار حالها لا باعتبار أصلها، لا باعتبار أصلها. لذلك الخلاف في حقيقته خلاف شكلي لفظي اختلفت فيه جهة ماذا؟ النظر. لأن كلمة بريد مثلا، بريد لم تكن عند الفرس بريد، وإنما كانت بريه، وهو اسم للنوع من البغال. أكرمكم الله كانوا يقصون أذنابها، اللي هي البغال اللي ينقل عليها البريد حتى ما يتعرض لها أحد، ما يتعرض لها أحد. فسموا المرسل على ظهور هذه البغال باسم تلك البغال. العرب لما أخذوه غيروه وسموه بريد. كلمة بريد الآن هل هي عربية ولا فارسية؟ عربية. استبرة عند الفرس، هل هي استبرق التي عندنا؟ لا. لذلك ابن جني وهو يعرف اللغات المتعددة قال والعرب إذا تكلمت بشيء من العجمة تلاعبت به. تجي الكلمة موتورز وتجي عند شبابنا قالوا ماطور يقول موتورز، ماطور مثل ساطور. هذا هو فعل العرب فيما تكلموا به من كلام الأعاجم. طبعا نستثني هنا في طبعا زيادة الألف والنون التركيب المزجي. ما المراد بوزن الفعل؟ وزن الفعل هذه مسألة لابد أن تفهم. ما المراد بوزن الفعل الذي يمنع من الصرف؟ شوفوا يا إخوان، عندنا أوزان خاصة بالأسماء وأوزان خاصة بالأفعال وأوزان يغلب عليها أن تكون من الأفعال. يفعل، هل هذا من أوزان الأسماء ولا من أوزان الأفعال؟ من أوزان الأفعال. طيب تمشي على الطريق يجيك قرية يقول لك هل ينفع، ينفع هذا اسم جده، ينفع هو اسم الآن ولا ما هو اسم، لكن وزنه وزن فعل. لذلك يمنع من الصرف للعلمية ووزن الفعل. ولاحظوا معي أنهم كانت تسميات من باب التفاؤل. أيضا قرأت في بلاد بني شهر آل يسعد. لاحظوا أنه تفاؤل بالنفع وبالسعادة. ومثلها أيضا يحيى. فهذه الأسماء مثلها يثرب ومثل ينبع ومثل تعز ومثل شمر، اسم لشخص إلى آخره. هذه ممنوعة من الصرف لأجل العلمية ووزن الفعل. بعد ذلك تأتي العلمية والعدل. العدل هي الأعلام التي على وزن فعل، ولن أخوض في الخلاف في الألفاظ المتبقية. عندنا الوصفية وزيادة الألف والنون، الوصفية ووزن الفعل، الوصفية والعدل. العدل في الأوصاف محصور في كلمة أخر اللي على وزن فعل، وفعال ومفعل في الأعداد، ثناء ومثنى، ثلاث ومثلث، رباع ومربع، طبعا إلى 4 متفقين عليه. بعد 4 اختلف العلماء إلى عشار ومعشر. لذلك لاحظوا معي وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن. الباء حرف جر، لماذا فتحت أحسن؟ لأنها ممنوعة من الصرف للوصفية وزن الفعل. لاحظوا معي رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع. مثنى وثلاث ورباع هذه كلها صفات لأجنحة، وأجنحة مجرورة ولا منصوبة؟ مجرورة. طيب لماذا فتح الوصف؟ لأنه ممنوع من الصرف فهو مجرور، علامة جره ماذا؟ الفتحة نيابة عن الكسرة لأنه ممنوع من الصرف. المسألة الأخيرة في باب الممنوع من الصرف وتحتاج إلى أن يعني تتفهم، وهو أنه يجر بالفتحة نيابة عن الكسرة. استثنينا قلنا إلا في حالتين. الحالة الأولى إذا اتصلت به لذلك لاحظوا كلمة مساجد ممنوعة من الصرف ولا لا؟ لماذا؟ لأنها على صيغة منتهى الجموع. ولكن قال الله تعالى وأنتم عاكفون في المساجد. طيب لو أتى واحد يشبه عليك ويقول لك مساجد الآن ممنوعة من الصرف وقد جرت بالكسرة، نقول جرت بالكسرة بسبب اتصالها بماذا؟
بأل وهي مسألة مستثناة، وهي مسألة مستثناة. المسألة الثانية إذا وقع مضاف وجاء بعده مضاف إليه فإنه يجر بالكسرة كما في قول الله تعالى لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم، في أحسن تقويم. طبعا مرادي في هذه المرحلة، هل مرادي هو إتقان الممنوع من الصرف 100% ولا الجانب الحفظ، جانب المعرفي اللي هو معرفة العلل والتفصيلات فقط؟ الأمور التطبيقية ستأتي فيما بعد إن شاء الله تعالى. يرتبون مهارات التعلم والتفكير العليا في 6 هرم اسمه هرم بلوم، وهو أشهر هرم في العالم. الطبقة الدنيا منه هي طبقة المعرفة. نحن نريد هذا الجانب، يعني في هذه المرحلة نريد الجانب المعرفي. إذا قلت لك ما معنى ممنوع من الصرف، تقول يعني ممنوع من شيئين، التنوين والكسر. هل هناك استثناءات؟ تقول نعم، فيه استثناء حالتين، إذا اتصلت به لو وقع مضاف. طيب متى يمنع من الصرف؟ تقول لا، العلل تنقسم إلى قسمين، ممنوع من الصرف العلة واحدة، ممنوع من الصرف العلتين. كونك تخطئ في التطبيق ما هي مشكلة، هذا يتعدل فيما بعد إن شاء الله تعالى. المهم أن تكون الأدوات المعرفية في ذهنك حتى إذا جينا نستخدمها تكون حاضرة ما تكون غائبة. يكون المفك في يدك بس أنك ما عرفت تستخدمه، هذا أفضل بكثير من ما عندك مفك. أليس كذلك؟ هذا هو المراد، تكون العدة والأدوات موجودة، ما عرفت استخدامها، ما دام المفك موجود تخطئ المرة الأولى، تخطئ المرة الثانية، المرة الثالثة إن شاء الله تعالى تصيب. عرفتم المقصود من هذه المرحلة؟ المقصود من هذه المرحلة هو الجانب المعرفي الذي سينتهي بعد قليل إن شاء الله تعالى. لاحظوا معي الفرق بين النكرة والمعرفة. تفضل. نعم مقصورة، ولكن لماذا كتبت قائمة؟ لأنها مسبوقة بياء، لأنها مسبوقة بياء. لذلك دائما الألف المقصورة إذا سبقت بياء تكتب ماذا؟ قائمة، تكتب قائمة. طيب هنا الفرق بين المعرفة والنكرة. هنا أعطيكم إن شاء الله تعالى فائدة طريفة جدا، يعني لا أدري كيف غابت عن العلماء في مسألة التعريف. شوفوا يا إخوان، المعارف 5 فقط، وما عداها فهو نكرة. المعارف هي الضمائر وقد مرت بنا، أسماء الإشارة وقد مرت بنا، الأسماء الموصولة وقد مرت بنا، الأعلام والمعرف بها. فقط أريد أن ألفت نظركم إلى الأعلام. الأعلام في العادة يأتينا الطالب في الجامعة وقد تكون في ذهنه أن الأعلام هي أسماء الرجال وأسماء النساء، هذه هي الأعلام. لا، الأعلام أوسع من ذلك بكثير. العلم هو الذي يحدد مسمى، لذلك أسماء الدول كلها أعلام، أسماء المدن كلها أعلام، لأني حين أقول القاهرة، الرياض، جدة، كذا، هذا تحدد مسماه ولا لا؟ تحدد. أسماء الأحياء داخل كل مدينة هذا علم. بل أسماء الخيول، حين أقول القصواء اسم ناقة الرسول صلى الله عليه وسلم، القصواء علم. أسماء الخيول الآن أعلام. أسماء السيوف إذا سمي سيف كان يقال ذو الفقار أو الصمصامة، هذا صار أيضا ماذا؟ علم. أسماء الكواكب أعلام لأنها تحدد ماذا؟ تحدد مسمياتها. فهذا هو المراد بالأعلام، وما عدا ذلك فهو نكرة. ثم المضاف إلى المعرفة معرفة، والمضاف إلى النكرة نكرة. أعطيكم فائدة يعني يقدح مسألة خلافية. يقولون هل المعارف متساوية من حيث قوة التعريف؟ ثم أصبحت مسألة خلافية، ويحاولون ترتيب المعارف من حيث قوة ماذا؟ التعريف. يقول لك أقوى المعارف على الإطلاق هي الضمير. ليش؟ قال لأنك إذا قلت أنا، هل يشاركك في هذا أحد؟ طيب اسمي محمد، يشاركني فيها أحد؟ أي كثير. الحقيقة أن ظاهر هذه المسألة يجعلنا نعترف بأنها بالفعل تبدو لنا بهذا الشكل. الحقيقة أنه لا فرق فيما أرى، وقد أكون مخطئا، لا فرق بين المعارف من حيث قوة تعريفها. لماذا؟
لأنه يجب أن ينظر إلى المعرفة في حيز تعريفها. الآن حين سماني والدي رحمه الله محمد، هل يريد أن يأتي لي باسم لا يشاركني في واحد على وجه الأرض، ولا في داخل المنزل بيني وبين إخوتي؟ أليس هذا هو الحيز الذي سماني من أجله حتى يفرق بيني وبين إخوتي؟ طيب قوة التعريف في هذا الحيز أليست مثل قوة أنا؟ مثل قوة أنا. طيب الآن هل المعرف بالألف واللام تعريفه ضعيف؟ هو الحقيقة متى نعرف بالألف واللام؟ نعرف بالألف واللام بين المتحدث والسامع، بينهما معلوم. لذلك أعطاني الشيخ خالد كتاب وقال أعطاه فلان، إذا أعطاني كتاب أوضح المسالك وقال أعطى فلان ابن فلان الفلاني، قابلته فيما بعد قلت شفت الكتاب؟ أعطيته الرجال. الكتاب والرجال بيني وبينه معلوم 100% ولا لا؟ لأن هذا عهد ماذا؟ عهد ذهني، عهد ذهني. قوة تعريف الآن، قوة تعريف بيني وبينه أليست مساوية لأي تعريف آخر؟ إذن يجب أن ينظر للتعريف في ماذا؟ في حيزه. لذلك يقولون الذهنية. لذلك بيني وبينك تعريف. لذلك أقول، ومن الطرائف هنا أخبرني واحد يقول إنه واحد تأخرت زوجته ما حملت، وبعدين راح بيحلل لها وطلعت حامل، فرجع وفيه ضيوف ويبغى يخبر أبوها إنها الحمد لله ترى النتيجة إيجابية. قال يا عم، قال نعم. قال شفت الرجال هذاك؟ قال ايوه. قال ترى حامل. يريد أن يكني عن من؟ يكني عن زوجته بحيث ما يدري أحد، بحيث ما يدري أحد. لذلك قال هذه العهدية. الرجال اللي بينه وبين عمه من هو؟ الزوج. ايوه، يعني في عهد، في عهد ذهني. طيب هنا فائدة أخرى أعطيكم إياها في مسألة المضاف والمضاف إليه. يعسر على كثير من طلاب العلم أن يفرق بين الصفة والموصوف وبين المضاف والمضاف إليه، ويحصل خلط عجيب في هذا. شوفوا يا إخوان، أنا اختصرت لكم المسألة موجودة عندكم بس ركزوا. شوفوا المضاف والمضاف إليه عند العلماء في حكم الكلمة الواحدة مكونة من مضاف ومضاف إليه. كيف اكتشف المضاف والمضاف إليه؟ شوفوا المضاف إليه دائما مجرور. ما السر في ذلك؟ شوفوا هنا بين المضاف والمضاف إليه يجب أن يظل في ذهنك إن في حرف جر غير مرئي. هنا حرف جر غير مرئي بين المضاف والمضاف إليه، وحرف الجر غير المرئي هو واحد من ثلاثة أمور: إما اللام وهذا يشكل 90%، وإما من، وإما في. إذا خطر في بالك الحكم على أي تركيب بأنه مضاف ومضاف إليه وما جاء يعني لم يصلح تقدير واحد من هذه الأحرف، فاعلم أنه ليس مضافا ولا مضاف إليه. لاحظوا معي، نقول هذا باب المسجد، مش الحرف المقدر؟ في المسجد ولا للمسجد؟ للمسجد. في المسجد ممكن، لكن للمسجد هو المراد. تقول مدخل الرجال، مصلى النساء، مصلى للنساء، مصلى منبر الجمعة ومحراب المسجد وجوالي، يعني جوال لي وطاولة خشب من خشب وثوب صوف من صوف، وقيام الليل قيام في الليل، وغرفة النوم للنوم، ومجلس الرجال يعني مجلس للرجال، ومدير المدرسة مدير المدرسة، وأستاذ المادة، وعنوان الكتاب. نعيش بين آلاف من المضاف والمضاف إليه يعني في حياتنا اليومية. لذلك لا يمكن أن تختلط مررت بطالب مجتهد، طالب مجتهد يكثر أن يشوفها مجرورة يقول مضاف إليه. هل طالب مجتهد فيها معنى الإضافة على معنى اللام أو من أو في؟ إذن المفروض الآن لا يوجد خلط بين المضاف والمضاف إليه مع غيره أبدا. لاحظوا معي، تدخل أي دائرة حكومية يقول لك مدير الدائرة، صالة الاستقبال،
ضابط الأمن، مدير خادم الحرمين إلى آخره، كلها مضاف ومضاف إليه. المضاف إلى المعرفة والمضاف إلى النكرة نكرة، لذلك إله نكرة، لكن إله الناس لماذا؟ لأنها أضيفت إلى المعرفة، أضيفت إلى المعرفة. وصلنا إلى نعم. ممكن تعطينا كمان سياق أسماء الإشارة وأيضا سياق أسماء الموصولة والضمائر؟ أسماء الإشارة يقتضي وجود مشير ومشار إليه. فأنا إذا قلت حدثني هذا الآن، حدثني هذا، إذا سمعتها في هذا الجهاز بعد ذلك فهي نكرة ما لها أي قيمة لأنها خرجت عن سياقها. لكن إخوانك الذين ينظرون عرفوا أنك المراد 100%، أليس كذلك؟ بس والذي هي اسم موصول بما بعده خلاص. فحين أقول أحب الذي يسأل، الذي يسأل هي صارت أحب ماذا؟ السائل، أحب السائل. فالذي يسأل مثل السائل لا فرق بينهم، واضح الآن؟ وتعريفها بالنسبة لنا في مجلس العلم السائل معرفة، معرفة. الضمائر نقول أنا أو أنت أو هو، فلا بد لكل ضمير من مفسر، لا بد لكل ضمير مفسر. هذا المفسر بيني وبين المتحدث، لأن اللغة تتحدث عن موقف كلامي فيه متحدث وسامع ورسالة كلامية، واضح؟ طيب، عندنا اللوحة الأخيرة بفضل الله تعالى، يعني وصلنا إلى مسألة مهمة جدا ويغفل عنها، وهي مسألة الاسم هل يعمل أو لا يعمل. يعني حين تقول هذه الكلمة اسم تقول لي وهو اسم عامل أو هو اسم غير عامل. لاحظوا معي، طبعا قلنا نحصر القليل، الاسم ينقسم إلى قسمين، عامل وغير عامل. الأصل في الأسماء أنها غير عاملة، لكن لاحظوا عندنا أسماء عاملة تعمل. لماذا؟ تعمل لأنها أشبهت العوامل. الذي يعمل إما حرف وإما فعل. عندنا أسماء أشبهت الحرف فعملت. إيش هي؟ أسماء الشرط. ما الأصل في عمل الشرط؟ الأصل في عمل الشرط هو ماذا؟ الأصل في عمل الشرط كله هو ماذا؟ إن الشرطية، إن تذاكر، هذه إن هي أم الشرط. طيب إذا قلت من يذاكر ينجح، من هذه اسم لأن لها مسمى. طيب لماذا عملت الشرط؟ لأنها أشبهت إن الشرطية. إذن أدوات الشرط كلها تنقسم إلى قسمين، حرف شرط وهو ماذا؟ إن، وأسماء شرط وبقية أسماء الشرط هذه كلها لماذا عملت؟ هل عملت بالأصالة ولا بالشبه؟ عملت بالشبه، ففقط هذا الذي أريد أن يعلم. طيب ما هي أسماء الشرط؟ ها هي أمامكم: ما ومن ومتى ومهما وأين وأينما وأن وأيان وأي وحيثما وكيفما عند الكوفيين. من يعمل سوءا يجزى به. إذن هذه أسماء لماذا عملت؟ لأنها أشبهت حرف الشرط. أشبهت حرف الشرط في ماذا؟ في تعليق شيء على شيء، تعليق شيء على شيء. تذاكر تنجح، علقت النجاح على المذاكرة، وهذه الأسماء عملت عملها للأمر نفسه. طيب، الجزء الثاني من العوامل هي العوامل التي عملت لأنها أشبهت الفعل، وهذه أنا ذكرت لكم 6 وتركت السابع لأنه محل خلاف واسع، والراجح فيه أنه لا يعمل. اسم الفعل، المصدر، اسم الفاعل، صيغ المبالغة، الصفة المشبهة، اسم المفعول. حتى أثبت لكم أهمية هذا في المعرفة السطحية النحوية، افتحوا معي على الأمثلة التي تلي. لاحظوا معي في قول الشاعر: فهيهات هيهات العقيق. العقيق اسم مكان، قال هيهات هيهات العقيق. هيهات بمعنى بعد، ضع بعد مكان هيهات، بعد العقيق. إذن العقيق ايش إعرابها؟ ايش إعراب العقيق؟ بعد العقيق فعل، والذي بعد.
الآن العقيق فاعل لماذا؟ لاسم الفعل، فاعل لاسم الفعل. إذن حين تعلم أن اسم الفعل يعمل في هذه المرحلة، فهذا يوفر علينا عند دراسة التراكيب فيما بعد. هل هذا يعمل ولا يعمل؟ تقول نعم يعمل. طيب يعمل ماذا؟ يعمل عمل الفعل الذي حل محل. هذا اللي يبغاه يعرف الآن. إذن هيهات عملت عمل ماذا؟ عملت عمل بعد. لذلك الآن إذا قلت اسكت، وين فاعل اسكت؟ تقديره أنت. طيب وين فاعل صح؟ أنت. إذن هذه الأسماء أريد أن يعلم أنها تعمل عمل ماذا؟ الأفعال التي حلت محلها. هذا الجانب المعرفي. الجانب التطبيقي يأتي إن شاء الله تعالى. فاعل اسم الفاعل. لذلك في قول الله تعالى هيهات هيهات لما توعدون. استخرجوا لي الفاعل. ما الذي بعد؟ لا اقرأ الآية. هيهات هيهات لما توعدون. ما الذي بعد؟ اللي هو ماذا؟ ممتاز. هذا الكلام الذي قلتموه ما إذن الذي بعد هو ما توعدون. إذن اللام سنحكم عليها بأنها ماذا؟ جارة. ممتاز. والماء الآن أصبحت مطلوبة من ناحيتين. الماء مطلوبة من ناحيتين. هيهات تطلبها فاعل، واللام تطلبها اسم مجرور. لذلك نجمع في الإعراب بين الاثنين، نقول ما هذه اسم مجرور في اللفظ إلا أنه في المحل ماذا؟ فاعل. بل إن من العلماء من جعلها زائدة، فقال وأصل الآية هيهات هيهات ما توعدون، ونقف لرفع الأذى. انظروا يا إخواني إلى قول الله تعالى عليكم أنفسكم. ما إعراب أنفس؟ مفعول به لماذا؟ معمول عليكم. طيب عليكم هذه هل نفصل نقول على حرف جر ولا نقول عليكم اسم فعل بمعنى الزم؟ الزموا أنفسكم. لذلك عملت عمل ماذا؟ عملت عمل الفعل الذي وقعت مكانه. انظروا إلى المصدر تخافونهم كخيفتكم أنفسكم. أنفسكم هذه معمول لماذا؟ لخيفة. لاحظوا معي ولولا دفع الله الناس. ايش إعراب الناس؟ مفعول به أصلها ولولا أن دفع الله الناس. لذلك عملت عمل ماذا؟ عملت عمل الفعل الذي حلت محله. اسم الفاعل أيضا الذاكرين الله. ما إعراب لفظ الجلالة؟ مفعول به. أين الفعل؟ لا فعل، وإنما هي مفعول به لاسم الفاعل. إني جاعل في الأرض خليفة، أي سأجعل في الأرض خليفة، فأصبحت مفعول به لاسم الفاعل جاعل. كذلك صيغ المبالغة ضربت لها أمثلة من الشعر. الصفة المشبهة بيض الوجوه كريمة أحسابهم. أحساب فاعل للصفة المشبهة كريمة،
وفقط أنبه إلى أن اسم المفعول يرفع نائب فاعل ولا يرفع فاعل. اسم المفعول يرفع نائب فاعل، الباقية ترفع فاعل وتنصب مفعول به. أما اسم المفعول فإنه يرفع نائب فاعل، لذلك في قول الله تعالى والمؤلفة قلوبهم، ما إعراب قلوب؟ نائب فاعل. لماذا؟ لأن أصلها والذين ألفت قلوبهم. طيب جنات عدن مفتحة لهم الأبواب، ما إعراب الأبواب؟ نائب فاعل. إن هؤلاء متبر ما هم فيه، ما أيضا نائب فاعل. لاحظوا معي أني أمر على الإعراب مرور الكرام لأنه لا يهمني الآن مسألة الإعراب. نحن الآن في طور الجانب ماذا؟ المعرفي. إن إذا سألتك ما الأسماء التي تعمل عمل الفعل تقول تنقسم إلى قسمين: أسماء عملت عمل الأسماء العاملة تقول تنقسم إلى قسمين: أسماء عملت لشبه الحرف وأسماء عملت لشبه الفعل. التي لشبه الحرف هي اسماء الشرط، والتي لشبه الفعل هي 6: اسم الفعل، المصدر، اسم الفاعل، صيغة المبالغة، الصفة المشبهة، واسم المفعول. واسم المفعول يرفع نائب فاعل، والباقية ترفع فاعلا وقد تنصب مفعولا به باعتبار الفعل الذي عملت عمله. وبهذا نكون بفضل الله تعالى قد أنهينا جانب الحفظ في هذه الأوراق التي بين أيديكم. طبعا لن أبدأ في المرحلة الثانية إلا مع من أتقن المرحلة الأولى حتى يكون لكلامي فائدة، يعني ما يكون عبث. ولذلك سيكون هناك اختبار إن شاء الله تعالى، اختبار تحصيلي يركز على الجانب المعرفي حتى نبدأ المرحلة الثانية إن شاء الله تعالى. أخبرني الشيخ عبد المجيد أنه يعني أجري تصويت، وكانت الغلبة للرأي الذي يريد أن يكون الاختبار إن شاء الله تعالى بعد الصيف، يعني بداية الفصل القادم إن شاء الله تعالى. لا إشكال في ذلك، ولكن وأنت تقرأ قد يطرأ عليك أسئلة لا تعرف الإجابة عنها. لذلك سأوفر بإذن الله تعالى لكم جميعا قضية الإجابة عن طريق الواتساب. من كان عنده سؤال سواء يكتبه كتابة أو يسجله ويرسله لي، وأعدكم بالإجابة عن أسئلتكم في اليوم نفسه إن شاء الله تعالى، من هنا إلى أن يأتي موعد الاختبار إن شاء الله تعالى. لذلك من يطرأ لديه أي سؤال فيمكنه أن يسأل عن طريق الواتساب كما قلت لكم. والاختبار إن شاء الله تعالى سيكون في الموعد الذي يقرره الإخوان الذين يتولون الإشراف على هذا الدرس إن شاء الله تعالى. أرجو أن أكون في هذه المرحلة قد قدمت يعني لكم شيئا من الفائدة والنفع، وأفتح الآن المجال للأسئلة والاستفسارات السريعة. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد. هل هذا المجلس يعتبر الأخير بعد الصيف؟ 11 نعم، هو المجلس الأخير من المرحلة الأولى، ونقف لأن الإخوان اللي عندهم في الجامعة لديهم اختبارات إن شاء الله من الأسبوع القادم. طيب اللي ما عنده ذيك المعرفة هل يحرم من المواصلة حتى لو جلس يحرم؟ لا يعني ما في يحرم إن شاء الله، ما في حرمان يعني، ولكن إجراء الاختبار ضروري يعني. حتى يعني أنا أقول لكم خلوني أقول أقيس نجاحي أنا أو فشلي يعني، وليس نجاحكم أو فشلي. نعم أقيس نجاحي أنا أو فشلي إن شاء الله بإذن الله تعالى. طبعا لا نستطيع أن نمنع أحد أبدا. أيوة فهمت. في العامية أي شوف هو الأصل إنه يعني، لكن هذه الترخصات في كلام الخطاب اليومي لا إشكال فيها، لأنه يجب أن يرتبط كلامك بالمقام الذي تتكلم فيه. هناك فرق بين أن تلقي محاضرة أو أنك تتكلم مع واحد في السوق أو في المجلس أو كذا. لذلك لغة الكلام فيها ترخصات كثيرة، لغة الخطاب اليومي لا إشكال. استراتيجيات طبعا هذه يعني الكلمات الأجنبية اختلفوا فيها، هل تقاس على الكلمات العربية؟ فنقول إنها مثل الكلمة التي تبدأ بالألف والسين والتاء
مثل استغفار واستخراج فتكون همزتها همزة وصل، أو أنها تقطع باعتبارها أعجمية. هذا رأي وهذا رأي، والرأي الغالب هو جعلها همزة قطع. هل في أسئلة أخرى يا إخوان؟ نلتقي على خير ونسأل الله بإذن الله تعالى. كلمة بئر هل ترى فيها أي علة لمنع من الصرف؟ وفي القرآن الكريم لا، وبئر معطلة، لذلك مصروفة وهي منونة في كتاب الله سبحانه وتعالى، منونة كما ترى. أما هل هي مؤنث؟ نعم مؤنث. تفضل شيء، تفضل شيء. السلام عليكم. نعم، هي مرحلة الحفظ انتهت اليوم بالنسبة للنحو. هي هذه الأوراق التي بين يديكم الأشياء المطلوب حفظها في هذا فقط. يعني المراد واضح لأني وضعتها على شكل أسئلة، يعني هو أنت تعرف الجواب عن هذه الأسئلة، يعني ما معنى الحرف، هل له عمل، ما عمله، يعني جعلتها في شكل سؤال وجواب، هذا هو المراد، حتى نبدأ إن شاء الله في التحليل. يعني تفضل. إيش هل بئر علم؟ هل بئر علم؟ هل هي علم ولا تطلق على أي بئر في الدنيا؟ إذن بئر نكرة ولا معرفة؟ نكرة، لكن مصر معرفة، لكن مثل هند تأخذ حكم مصر لأنها علم. تفضل. إيش أواه وأواب؟ هو في أصله صفة، لكن إن نقل وسمي به فيقولون العلمية هنا عارضة. العلمية عارضة مثل ماذا؟ مثل أن تسمي بفارس، أصله صفة تقول فلان فارس حرب، لذلك إذا نقلته وسميت به الولد. لذلك يقسمون الأسماء الأعلام إلى قسمين، يقولون أسماء مرتجلة وأسماء منقولة. هذه من الأسماء المنقولة، أنك قد تنقله من الصفة فيصبح علما. يصبح علمية هذه عارضة، علمية عارضة وفي سياقها، مثل كلمة شجاع مثلا لو سمي به. في أسئلة أخرى؟ صلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد.